مباشرة. باب النظام اخوتي. باب النظام مباشرة سيدي. باب النظام. مقاتلين. هذا هاون طبعا راح يشتغل. لا. والله. باب النظام رمي مقابلك. باب النظام. مقابلك. محمد، محمد، باب النظام محمد. هذول هذول. محمد، مقابل باب النظام. لحظة، هذا وينك؟ لحظة، قاذفة. هاي قاذفه. قاذفة، راح يضرب قاذفة، حيطة وحذر. اثنين. اثنين مخربطين. ذول. دير بالك، شايل قاذفة بيده. شردوا. شردوا. قدامك، قل له قدامك، علي علي فوق، علي. علي شوي ايدك لي فوق. بعدهم بعدهم. بعدهم. ارمي باب النظام مقابلك، ايه، شوي لي ارفع فوق. ايدك، ارفع ايدك. شوي لي فوق. فوق. لي فوق، شوفوا شلون يضرب، شوفوا. ورا الشارع كذا، ورا الشارع، ورا الشارع. اي، قدام الهمر. اي، قدام. على يمنه، على يمنه، على يمنه الهمر، على يمنه. يمك يمك. الهمر عيونه على يمنه. إيه. ايه، ارمي، يمكن صحيح صحيح، ارمي ارمي. عافية عافية، عاش ايدك، اكد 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 اكد. شوي ارفع ايدك، شوي ارفع ايدك. شوي ارفع ايدك واكد. عافية، بهذا المكان، الكل بهذا المكان، خل ترمي. بالاتجاه للفوج الثالث. وين وين؟ ذولا ذولا باب النظام. صقر 1 سيدي من محطة هجم. في الطريق على الفوج. اسكت، طوال لحظات، طوال لحظات، صقر. هاي الهمر. ايه، مقابلك، ارمي ارمي، شوي على يسارك، شوي على يسارك، الهمر الثاني على يسارك. ضبط، ارمي، لا ارجع ارجع، ارمي. ايه ايه. ارمي. صقر 1 سيدي، للعلم للعلم، من باب النظام التعرض على باب النظام. عاش وين ايدك. فرع؟ وين فرع؟ عاش ايدك، لك لا، على اليسار، على اليسار، على اليسار، الهمر الثاني على اليسار، الهمر الثاني على اليسار. راح يرجع. على اليسار. التعرض من امام باب النظام، يعني على اليمين، واضح؟ اظن لا توقع. اخويا فرقنا لك على اليسار، لا تمر ورا الهمر. وقدامك قدامك، قل له قدامك. ايه، هذا اللي يرمي. صقر 1، تسمعني؟ خسرة هسه، ما تدري. فتلوا بالوادي. نجم، اسمع جيد، نجم، اسمع جيد. هاون. سيد المعلومات، قناص قناص اتجاه مقر الفوج، انا حاليا مقابيل الفوج بالهمرات وجاي اعالج، واضح سيدي؟ والموقف مسيطر عليه، اشكرك. يقدر على وين المرة. بارك الله فيك.